هذه الحيوانات على طعامها، إذ تقوم بمطاردة الحيوانات التي تتغذى على الأعشاب، وهي في الغالب تكون أضعف منها وأقل قوة. ثم عندما تتمكن من التقاطها تفترسها حتى تموت وتصبح جيفة، ثم بعد ذلك تتناول لحومها حتى تستمر بالبقاء. تصنف الحيوانات المفترسة بآكلات اللحوم، وبعض هذه الحيوانات تأكل الجيفة التي تم افتراسها من قبل حيوانات أخرى ولا تصطادها بنفسها. تتميز الحيوانات المفترسة ببعض الصفات التي تسهل عليها عملية اصطياد الفرائس. تختلف هذه الصفات من حيوان لآخر، حيث تمتلك مخالب حادة وأسنانا قوية، كما تتميز هذه الحيوانات بحواس قوية جدا لها دور كبير في تحديد مكان الفريسة وإمكانية صيدها، وخاصة حاسة الشم والنظر الحاد. تعيش الحيوانات المفترسة في جميع الظروف المناخية الباردة والحارة والمعتدلة، كما أنها توجد في جميع أنحاء العالم، وتتواجد في جميع أنواع المناطق الجغرافية، في الغابات وفي الجبال والسواحل وغيرها الكثير. إن الحيوانات المفترسة أنواعها كثيرة ومتنوعة وأعدادها كبيرة جدا، وسنريد هنا أكثر أنواع هذه الحيوانات شهرة ووجودا، من أبرزها الفهد. إن الفهد من أكثر أنواع الحيوانات المفترسة خطورة، إنه يفترس الحيوانات الأخرى بطريقة مخيفة، كل ذلك ليحصل على طعامه من خلالها، فهو يتغذى على الحيوانات الثدية والزواحف، ولديه القدرة على تسلق الأشجار المرتفعة، وهو يحمل فريسته بين أسنانه. يعرف الفهد لدى الإنسان بمثال القوة والشجاعة. الذئاب. إن الذئاب تعد من الحيوانات التي تشكل خطراً على الإنسان، إذ إنها تحاول افتراس الإنسان عندما يتعذر عليها إيجاد فريسة حيوانية، حيث تفضل تناول الحيوانات ذات الأحجام الكبيرة من فصيلة الثدييات كالماعز والأبقار. وتتصف الذئاب بلونها الرمادي، وتعيش في كل من أمريكا الشمالية وأوراسيا. الأسد. إن الأسد حيوان أفريقي يحتاج إلى كمية كبيرة من اللحوم ليتغذى عليها، يصل وزنه إلى ما يقارب 15 رطلا. وعلى الرغم من أن الأسود تتربع على عرش الحيوانات المفترسة من حيث القوة والشراسة، إلا أنها لا تفترس الإنسان رغم أنها كانت تقوم بذلك قديما. الثعلب. إنه الحيوان المفترس من آكلات اللحوم. كان الثعلب في الماضي يشكل خطراً كبيراً على المزارعين ومواشيهم، غير أن نشاطه أصبح لا يذكر في الوقت الحاضر، فهو لا يشكل أي خطورة على الإنسان حالياً. الضبع. الضبع حيوان أفريقي، فهو من أكثر الحيوانات خطراً على حياة الإنسان. رغم صغر حجمه فهو يتصف بالسرعة العالية. التمساح حيوان شرس جدا، إنه يهاجم الفريسة بشكل مباشر عند اقترابه من أماكن تواجدها، ومن أكثر التماسيح خطورة التمساح الأسترالي. كما يوجد جزء من هذه التماسيح في قارة آسيا، ويستمر حجم التمساح